احد شعراء الديوانيه يقول انا احب كل نمام. شوف هنا يقول انا احب كل نمام. ليش؟ من يوشي لهواش. الله. هسه والله بروح ابوك هذا نمام ويروح يوشي لهواش عنده حامل. والله. لا والله. يقول انا احب كل نمام من يوشي لهواش، يحمرن الوجنات بمعاتبه وحاله من سواش. اشحط حسن بيك انسى النفس مرات من نصف عليك، ما ينضم من العين لو ردت ضمه، والف ببطن محار تنست امه. الله لؤلؤ. ايه ما ينضم من العين. مثلا اكو بيت العجوز من الديوان تقول له جرب دوابك جاي يمنا القصيدة بل كان هلي يكتلون وانا الفصيل. الله الله الله. مثلا هذا البيت. الله. اما عيد هذا البيت. ايه تقول له جرب دوابك جاي يمنا القصيدة. الله. بل كان هلي يكتلون وانا الفصيل. الله. إيه. يقول جابني على الروح نسحلها يا الماء، ما ترضى تمشي وياي محرجه بالدار.